التكوين تاع بالقروي هشام كان في جمعية وهران، وين لعبت جل الفئات تاعي، لعبتهم في جمعية وهران حتى السن 17 سنه، وين تم ترقيمي الى الصنف الاكابر. الحمد لله يا ربي، لعبت 4 ans en senior، ومن بعد تم اعارتي الى وداد تلمسان، وين فوت une saison تاني في تلمسان، وهذه la deuxième saison تاعي وين راني prêt l'USMH. جمعية وهران ومولودية وهران يخرجوا من هذا المأزق اللي راهم فيه. pourquoi pas نشوفوا جمعية وهران في ال nationale une ان شاء الله بربي، وان شاء الله نشوفوا مولودية وهران باش تخرج من هذا المأزق اللي راهم فيه ان شاء الله. ما يخفالكش باللي جل اللاعبين اللي يلعبوا في اتحاد الحراش لعبوا معايا في الفريق الوطني الاولمبي، منهم حسام ليمان، طواهري، بونجاح، لعبوا معايا. كي جيت لاتحاد الحراش ما لقيتش des difficultés باش نتاقلم، الحمد لله يا ربي تاقلمت بالخف. ما نكذبش عليك، travail تاع مدرب كيما بوعلام شارف هو اللي يخلي اللاعبين يتاقلموا ويتالقوا من كل موسم. C'est عندنا un bon groupe، parce que le groupe هو اللي يدير l'équipe. عندنا un bon groupe، عندنا des bons joueurs، ما يخفالكش عليك كيما لامالي، بونجاح، طاتام اللي راهم يأدوا في موسم مليح. سر نجاح اتحاد الحراش نرجعوا تألق مدرب بوعلام شارف اللي راه يأدي كما يقول لك في un grand travail. الحراش وين تلعب football عندها des bons joueurs، تستاهل تدي un titre هذا العام ان شاء الله. L'objectif d'un joueur algérien toujours يكون optimiste باش يروح، pourquoi pas يتكونفوكا l'équipe nationale A. انا personnel وين راني متمني باش تكون دعوه تاع مدرب تاع المنتخب الوطني. ان شاء الله بربي نكونوا في حسن النية وفي حسن ظن المدرب، وين يشوف لاعبين اتحاد الحراش باش au moins minimum يكونوا عندنا 3 joueurs في l'équipe nationale A ان شاء الله. كان عندي اتصال كان قبل الماركاتو الشتوي، وين manager وين propose لي باش نكون في نيم، ما مدرب ما خالفنيش، وين قال لي اذا كانت équipe من l'Europe روح انا نسهل لك باش تحترف. الحمد لله رانا في اتصالات رسمية. الفريق وقتاش تروح؟ Bon الفريق كما يقول لك نيم اللي يلعب في الدرجة الثانية، وان شاء الله بربي après le match تاع شلف ان شاء الله le départ يكون dimanche ولا lundi ان شاء الله. بالقروي هشام pour moi grand défenseur، وان شاء الله يكمل ذا المستوى وبلاصته في المنتخب الوطني، وان شاء الله بربي يكون في حسن ظن الجميع، وهو انا مثال نقتدي به. Un public كيما l'USMH moi personnel ما نبدلاش بالمال، parce que un public وين تشوف يديبلاسي partout ويبغي les joueurs تاوعه، نشكرهم بزاف. وانصار اتحاد الحراش انصار من ذهب. Bon يعجبني جيرارد بيكي لاعب برشلونة، même الفريق تاعي المفضل برشلونة. فالكش مدافع اتحاد العاصمة زغدود اللي نتاثر به بزاف، parce que un bon joueur وين يلعب un style de jeu peut-être d'un niveau عالي، هو اللاعب اللي متاثر به بزاف انا.